ماكو لا ماكو. لك هياتني موجود هنا مطمور، وين اروح يعني؟ انا شو صخم بيك؟ انا دا ادور عليك، ادري بيك قاعد بالهول، قاعد قبالي، انا جاية قاعد ادور الدرج، انت اشوف الاكل كمل لو لا. من امك ادور عليه على اساس انت ما ادري شلونك، صار لي ساعة ادور على الدرج ما ادري وين، هو يقول لي هيني هيني. صدق شيء والله، وين الدرج؟ ابي اشوف الاكل حمس لا. لك ايش بيش ما تقولي لي بس تصيحين بس تغلطين، موتيني شلعتك. وين اروح وين اروح؟ يعني اذا انت مرتي لا تسوي لي اكل، لا تباعين عليه، جاي شو تدورين انت؟ على درج بس انت تصعدين الطباخ على الدرج، جيبي لك كرسي وفوق الدوخه. ما اريد كرسي ولا طبله، قلت لك اريد الدرج مالتي، وين وديت الدرج؟ ها؟ طلع لي الدرج.